Item A4, Secretary General's report. I request Mr. Abdul Wahab to present his report on the state of the industry. سعادة السيد أكبر الباكر رئيس الجمعية العامة للاتحاد، أصحاب السعادة، السيدات والسادة الأعضاء والضيوف، وأخيراً نلتقي وجهاً لوجه بعد انقطاع دام ما يقارب العامين. وهنا أود أن أعبر عن سعادتي بلقائكم جميعاً وباجتماعنا في دولة قطر على مستوى الجمعية العامة للمرة الثالثة في تاريخ الاتحاد العربي للنقل الجوي. ولذا أود أن أتقدم بشكري الجزيل لرئيس الجمعية العامة سعادة السيد أكبر الباكر ومعاونيه والعاملين في الخطوط الجوية القطرية على الضيافة التي أسبغوها على جميع الحاضرين لهذه الجمعية العامة. من كان منا يتوقع أن فيروس سيتسبب بتوقف العالم أجمع، وفي الواقع أنه حتى لو كان هنالك من بيننا أو في أي مكان آخر في العالم من توقع حتمية حصول هذا الوباء، أن يشل هذا الوباء الحركة الاقتصادية ويوقف حركة السفر والسياحة، فإن ذلك كان في الواقع كابوساً لم يجرؤ أحد على التفكير بمدى تأثيره. ولهذا السبب كان الجميع في حيرة من أمرهم عندما ووجهوا بذلك، الأمر الذي كان جلياً في حالة التخبط التام التي حصلت في كيفية التعامل مع أول وباء عالمي يحصل في أكثر من قرن من الزمن. ومع الأسف كان الارتباك واضحاً في كيفية تعامل الحكومات لمحاولة احتواء الفيروس بانتظار أن يقدم العلم الحل لذلك الوباء. فقد تعامل العديد من الحكومات مع هذا الوضع المستجد من خلال ردود الفعل واتخاذ سياسات هدفت في المقام الأول إلى تجنب اللوم، وقد أسفر ذلك عن وضع إجراءات وإن كان بعضها ضرورياً إلا أن معظمها لم يكن كذلك. فقد وضعت بعض الإجراءات بشكل اعتباطي وغير مدروس ولم تبنى على أسس علمية واضحة وشفافة. ولأن الوباء الذي عصف بالعالم كان ذا طبيعة عالمية، فالاستجابة الصحيحة كان ينبغي أن تكون عالمية أيضاً، وليس استجابة تتبع نفس قواعد اللعبة التي اعتمدتها الحكومات في أوائل القرن العشرين عندما لم يكن النقل الجوي موجوداً أصلاً. فقد طبقت بعض الحكومات نفس الإجراءات التي اعتمدتها في القرن العشرين على النقل الجوي، فتم فرض حجر صحي على الرغم من التطورات العلمية التي حصلت في 100 عام الماضية، والتي مكنتنا من معرفة ما إذا كان الشخص مصاباً في فترة زمنية قصيرة إن لم يكن في غضون دقائق، عوضاً عن حجر المسافرين على متن السفينة كما كان يحصل في الماضي لمدة 40 يوماً أو حتى 14 يوماً. وبذلك يعتبر الناجون عندها محصنون ولن يساهموا في نشر العدوى. كما تم إيقاف النقل الجوي على الرغم من أن قرناً من العلم والابتكار أتاحوا لنا القدرة على نقل المسافرين دون خطر التعرض للعدوى على متن الطائرات، بالتزامن طبعاً مع تطبيق إجراءات السلامة الحيوية والقيام بالاختبارات المناسبة لضمان أن النقل الجوي آمناً أمام انتشار الفيروس. والأمر الأكثر إحباطاً هو أن العديد من الحكومات تجاهلت الوقت والموارد التي استثمرها العالم في إيجاد منظمات دولية تهدف إلى التعامل مع الأزمات الدولية مثل هذا الوباء، ولجأت إلى الإجراءات الوطنية وطرق العمل التي كانت موجودة قبل إنشاء هذه المنظمات. وهذا الإحباط
تجلى في حضور الحكومات اجتماعات منظمة الصحة العالمية ومنظمة الطيران المدني الدولي واتفاقها على قائمة إرشادات وإجراءات عالمية ومتناغمة توصي بفتح الحدود وتجنب الحجر الصحي وتحديد معايير مبنية على أسس علمية لتحديد الوضع الوبائي للبلدان وتبيان ما هي التدابير اللازمة لضمان سلامة السفر جواً. ومن ثم تقوم العديد من تلك الحكومات التي كانت متواجدة في تلك الاجتماعات بوضع المبادئ التوجيهية هذه جانباً وتطبيق إجراءات إفرادية غير عالمية وغير علمية ومتباينة مع تلك التي اتفقوا عليها هم في اجتماعات تلك المنظمات. سيد الرئيس، السيدات والسادة، إن الأزمة التي حلت على النقل الجوي لم يسبق لها مثيل، وهي ما زالت بيننا حتى الآن، على الرغم من التحسن الناتج عن العودة التدريجية والبطيئة إلى ملامح الحياة الطبيعية التي فقدناها منذ العام الماضي. لقد أدى هذا الوباء إلى ركود اقتصادي عالمي يشبه في آثاره إلى حد كبير ذلك الذي حصل في العام 1929، حيث تراجع الاقتصاد العالمي في العام 2020 بنسبة 3.2%، في حين أن أثره كان مضاعفاً على الاقتصاد العربي بسبب التدني الكبير لأسعار النفط الناتج عن تراجع الاقتصاد العالمي، وبسبب اعتماد الاقتصاد العربي وبشكل رئيسي على المساهمة الكبيرة جداً على قطاع السياحة والسفر. ففي الوقت الذي تدنت فيه من نسبة المساهمة الاقتصادية لقطاع السياحة والسفر في العالم من 10.4% إلى 5.5% في العام 2020، فإن تدني هذه المساهمة في الاقتصاد العربي كانت 14.4% في عام 2019 و5.4% في عام 2020. وكانت نسبة خسائر الوظائف في هذا القطاع على مستوى العالم حوالي 32% من كامل الوظائف التي فقدت، بينما كانت نسبة الخسائر في الوظائف في العالم العربي والتي حصلت في قطاع السفر والسياحة 55% من نسبة الخسائر الإجمالية للوظائف. ونحن الآن ما زلنا بأقل ب 66.7% في النصف الأول من عام 2021 عن حركة السفر المقاسة بالمسافرين الكيلومتريين المنقولين قياساً إلى عام 2019، وذلك على مستوى العالم. أما على المستوى العربي فنحن أقل ب 80% عن ما سجلناه في عام 2019. ويرجع سبب الاختلاف بين المتوسطين العربي والعالمي إلى الانتعاش السريع في حركة السفر في الأسواق المحلية الأمريكية والصينية، في حين أن النسبة العظمى لحركة السفر لدى الشركات العربية هي دولية. ولذا وأخذين في عين الاعتبار الأثر العميق والمستمر لهذه الأزمة، فإننا نتوقع أن تستغرق العودة إلى مستويات عام 2019 ما بين 3 إلى 5 سنوات، وهذه الفترة ستعتمد بشكل كبير على كيفية تكيف العالم مع الوضع الطبيعي الجديد المتمثل في وجود كوفيد-19 المستوطن. سيد الرئيس، السيدات والسادة، إننا الآن في فصل الخريف في شمال الكرة الأرضية، هذا الفصل الذي يوفر بيئة مناسبة لانتشار الفيروسات. وإذا ما اعتمدت بعض الحكومات الاستمرار في وضع القيود على الشكل الذي كانت عليه في الخريف الماضي بانتظار الوصول إلى مناعة مجتمعية عالمية بعد تلقي 75% من سكان الكرة الأرضية اللقاحات اللازمة قبل العودة إلى إعادة فتح الحدود وتخفيف القيود، فإن انتظار هذه المناعة المجتمعية سيأخذ وقتا طويلا، مما يعني أنه سيكون هنالك طفرات جديدة من الفيروس، وبالتالي ندخل في حلقة مفرغة من شأنها أن تقوض العودة إلى الحياة الطبيعية لسنوات عديدة. وإذا أراد العالم الحقول دون الدخول في الحلقة المفرغة، وبما أننا نعلم أن تحقيق المناعة المجتمعية لن يحدث في وقت قريب، ولأن العالم بحاجة إلى التكيف مع الوضع الطبيعي الجديد
حيث أصبح فيروس كوفيد-19 مستوطنا مثله مثل أي من الفيروسات الأخرى، ومن أجل تسريع فترة التعافي لقطاع النقل الجوي والعودة إلى مساهمته الحيوية في النمو الاقتصادي وخلق فرص العمل، فيجب على الحكومات وجميع المعنيين تطبيق الإجراءات الاسترشادية التي طوروها هم بأنفسهم من خلال منظمة الطيران المدني الدولي ومنظمة الصحة العالمية، والتي ترتكز على تطبيق مجموعة من المبادئ، وهي: أولاً، اعتماد الحكومات معايير نموذجية وقياسية لتحديد طريقة التعامل مع البلدان الأخرى على أساس مستوى الانتشار الوبائي. ثانياً، اتباع الحكومة للإجراءات الصحية للسفر الموصى بها بشكل مشترك بين منظمة الصحة العالمية ومنظمة الطيران المدني الدولي. ثالثاً، اعتراف الحكومات بالشهادات التي تصدرها الدول الأخرى من شهادات لقاح ونتائج فحوصات كوفيد-19 وشهادات التعافي من الفيروس. رابعاً، اعتماد الشفافية في الإجراءات، بحيث تعلم شركات الطيران والمعنيين في عالم النقل الجوي والمسافرين بماهية المعايير التي تعتمدها الحكومات حول الإجراءات المتعلقة بالسفر تبعاً لمؤشرات محددة حول الانتشار الوبائي في البلدان الأخرى. خامساً، شمول المعنيين بالنقل الجوي في التداول حول الإجراءات التي ستتبعها الحكومات فيما يتعلق بالنقل الجوي. سادساً، تبني الحكومات للحلول التكنولوجية التي تسهل عملية السفر غير اللمسية، مما يؤدي إلى تسهيل السفر وتجنب إيجاد مراكز جديدة من الاختناقات التي نعاني منها أصلاً، ويزيد من انسيابية الحركة بدلاً من تعقيدها وتطوير الوقت اللازم قبل الإقلاع. إن الإجراءات الجديدة المتعلقة بهذا الوباء ستستمر معنا لوقت ليس بالقصير، ولذا فإن إيلاء استخدام التكنولوجيا لتسهيل إجراءات السفر هو أمر في غاية الأهمية. سابعاً، الاعتماد على اتفاقيات النقل الجوي الثنائية السارية المفعول حين فسح السفر مع أي من البلدان الأخرى، وعدم اتخاذ اللجوء المؤقت للممرات الصحية أو فقاعات السفر لتجاوز ما أقرتها الاتفاقيات الثنائية. ثامناً، استمرار مساعدة شركات الطيران مالياً وبطرق أخرى، وذلك لضمان عدم خسارة الوظائف والعودة سريعاً إلى العمل الطبيعي في أقرب وقت ممكن. وتاسعاً وأخيراً، الاستفادة من تجارب البلدان الأخرى، ومنها العديد من البلدان العربية التي تعاملت بشكل منهجي وعلمي بحت مع النقل الجوي، وتحصينه واستقاء طريقة التعامل النموذجية في حصار الوباء وانتشاره، مع تخفيف القيود على العمل الاقتصادي ومنها النقل الجوي. سيد الرئيس، السيدات والسادة، لقد احتل موضوع التواصل مع المعنيين الآخرين حول كيفية التعامل مع أزمة كوفيد-19 رأس أولويات عمل الاتحاد، وقد أثمرت الجهود المشتركة التي قمنا بها مع المنظمة العربية للطيران المدني والمنظمة العربية للسياحة والاتحاد الدولي للنقل الجوي إلى اتخاذ المجلس الاقتصادي والاجتماعي للجامعة الدول العربية قراراً يتبنى المبادئ التي ذكرتها فيما سبق، وسنعمل سوية مع المنظمات المعنية وبغطاء من جامعة الدول العربية على نقل هذه المبادئ إلى حيز التنفيذ على المستوى الوطني. سيد الرئيس، السيدات والسادة، بينما كان العالم منشغلاً بمواجهة وباء كوفيد-19، فرضت المتغيرات المناخية التي شاهدناها على العالم أجمع التعامل مع الخطر الوجودي للوصول إلى عالم يخلو من انبعاثات الكربون الناتجة عن الأنشطة البشرية. وفي هذا المجال ستقوم جمعيتكم العامة اليوم إن شاء الله بدرس مشروع قرار يهدف إلى على المدى البعيد لأعضاء الاتحاد العربي للنقل الجوي بالوصول إلى 0 انبعاثات كربون صافية بحلول عام 2050، حيث أقرت مؤخراً الجمعية العامة للإياتا أيضاً قراراً يتبنى هذا الهدف. إن الوصول إلى هذا الهدف
يجب أن يكون عملا مشتركا ما بين جميع المعنيين في قطاع النقل الجوي. ولنكن واضحين، فإن تقليص صافي انبعاثات الكربون الناتجة عن النقل الجوي في العالم يتطلب تضافر جهود كافة الأطراف المعنية لإيجاد توازن بين استمرارية ونمو النقل الجوي بما يشكله من رافعة للنمو الاقتصادي والحقول، دون أن تكون هذه الاستمرارية وهذا النمو على حساب البيئة. لذا فإننا نتوقع بل نطالب الأطراف المعنية بما يلي: أولا، الحكومات. إن مساهمة الحكومات هي جوهرية في تحسين الأثر البيئي للنقل الجوي، فكما لا يقتصر دور الحكومات مثلا في النقلين البري والبحري على التشريعات فقط، بل يمتد لتوفير مكونات البنية التحتية اللازمة لمساعدة المعنيين في هذين القطاعين من موردين ومشغلين للتوائم مع التشريعات من دون فرض أعباء اقتصادية عالية عليهم. فإنه من المطلوب من الحكومات على مستوى النقل الجوي ما يلي: 1. إصلاح البنية التحتية من إدارة حركة جوية ومطارات بشكل يلغي الازدحام، الأمر الذي إذا لم تتم معالجته من شأنه زيادة الانبعاثات وتقويض جهود شركات الطيران في الوصول إلى 0 انبعاثات صافية. 2. ضمان تحفيز المعنيين لتحقيق هدف عام 2050 بدلاً من استخدام شعار البيئة كمبرر لفرض ضرائب أو رسوم ليس لها أي جانب إيجابي على تحسين الأثر البيئي للصناعة. 3. تحفيز شركات الطيران على استخدام الوقود المستدام من خلال ضمان توفر هذا الوقود بشكل منافس وتجاري، وتوفير البنية التحتية المناسبة له بشكل يحاكي ما يحصل في قطاع النقل الجوي من محفزات لشراء سيارات كهربائية واستخدامها وتوفير البنية التحتية الملائمة لها. 4. وأخيراً وبالتأكيد ليس آخراً، هو أن تقوم الحكومات بالتوافق عالمياً على خارطة طريق للوصول إلى 0 انبعاثات صافية، وعدم اللجوء إلى تشريعات إفرادية تدخلنا في متاهات يصعب الخروج منها. فالنقل الجوي بطبيعته نقلاً دولياً وعالمياً، ولا يمكن التعاطي معه كما يتم التعاطي مع النقل البري في داخل كل بلد. فإذا أرادت الحكومات فعلاً أن تساعد المعنيين جميعاً في الوصول إلى هدف 2050 فإن لذلك عنوان واحد فقط، هو منظمة الطيران المدني الدولي، وطريق واحد فقط، هو اتفاقية عالمية للوصول إلى هذا الهدف. الطرف الثاني المعني في العمل للوصول إلى الهدف البعيد المدى هو المصنعين وشركائنا في التكنولوجيا. فبعد الحكومات يأتي دور المصنعين، وهؤلاء هم شركاؤنا في السعي للوصول إلى هدف 2050. ونحن نتوقع أن يوفر مصنعي المحركات والطائرات محركات قادرة على التعامل بنسبة 100% مع الوقود المستدام، أو تعتمد وقودا بديلا لا ينتج انبعاثات كربون مثل الهيدروجين أو محركات الطاقة الكهربائية. وأيضا تطوير هياكل طائرات لاستيعاب التطور الجوهري الذي ستحتاجه صناعة النقل الجوي للوصول إلى 0 انبعاثات صافية. ثالثا، موردي الوقود والوقود المستدام. إن الوصول لهدف 2050 يتطلب من موردي الوقود والوقود المستدام التركيز على تطوير هذا الوقود بشكل تجاري وتنافسي يؤدي للوصول إلى 0 انبعاثات صافية من دون اللجوء إلى تعويض انبعاثات الكربون. إن هدفنا هذا هو أن نساهم بشكل فعال وواضح وملموس بإزالة انبعاثات الكربون الصافية من قطاع النقل الجوي. إن هذا الهدف هو حتمي في عام 2050 وفي متناول اليد عندما يلتزم جميع المعنيين بهذا القطاع بما يجب أن يقوموا للوصول
إليه. سيد الرئيس، السيدات والسادة، إن أحد أهم الدروس التي تعلمناها في هذه الأزمة هو استعداد جمهور المسافرين بل وترحيبهم بالتحول الرقمي على كل المستويات وفي كل أنشطة النقل الجوي. وإن كان هنالك جانب مضيء في خضم هذا السواد الذي عم العالم، فهو في القفزات النوعية التي قامت بها الكثير من شركات الطيران والمطارات وحتى الحكومات في تبني حلول تقنية المعلومات للوصول إلى تمكين المسافر من إجراء كل معاملاته بشكل إلكتروني ومن دون تدخل أو تواصل بشري. وعلى الرغم من أن الطريق يبدو طويلا أمام تحول رقمي شامل، إلا أننا بدأنا السير فيه، والمطلوب الآن هو سرعة التبني والتنفيذ. إن تمكين المسافر من استخدام تقنية المعلومات ومن خلال الحد الأدنى من التطبيقات، إن لم يكن تطبيق واحد على غرار الآياتا ترافل باس، سيساهم مساهمة جدية في تخفيف الأعباء التي وضعتها الحالة الفيروسية على المسافرين أولاً وعلى جميع المعنيين في النقل الجوي. كما أن توسيع دائرة المنصات والاستفادة من التقنيات البيومترية يمكن أن ينقل عملية السفر بشكل جذري ليجعلها في منتهى الانسيابية والسهولة. وهنا ندعو الحكومات إلى العمل على تبني تطبيق إلكتروني على غرار الآياتا ترافل باس، وتوسيع استخدام هذا التطبيق ليشمل الحد الأقصى من إجراءات السفر. سيد الرئيس، السيدات والسادة، لقد عمل اتحادكم على مختلف المستويات لتكون أولويات أعضائه هي بالذات أولوياته، فقد كنا مساهمين أساسيين فيما تم تطويره على مستوى العالم من توجيهات إرشادية بالتعاون مع المنظمة العربية للطيران المدني، المنظمة العربية للسياحة، ومنظمة الطيران المدني الدولي، والاتحاد الدولي للنقل الجوي. إن التعاون ما بين الاتحادات والمنظمات الإقليمية والدولية قد أدى إلى توحيد الرؤية حول كيفية التعامل بشكل سليم مع هذا الوباء، وسنستمر بالعمل مع شركائنا في هذه المنظمات وشركات الطيران وشركائنا في الصناعة حتى نتابع ما يجري ونساهم في إيجاد الحلول وتطبيقها من خلال التعاون المنتج فيما بيننا. نحن سنخرج بإذن الله من هذه الأزمة أقوى مما كنا عليه سابقا، متعلمين من دروسها لتوفير خدمة أفضل للمسافر بأثر بيئي إيجابي وبتقنيات يتوقعها منا المسافرون. وقد استمر الاتحاد أيضا بالعمل مع المنظمات الإقليمية والدولية وشركات الطيران الأعضاء والشركات الشريكة وشركائنا في الصناعة لتعميم المعرفة حول أثر هذه الأزمة على مختلف القضايا التي تتعامل معها صناعة النقل الجوي، ونركز في ذلك على موقعنا الإلكتروني ومواقع التواصل الاجتماعي والنشرات الإلكترونية الأسبوعية والشهرية والفصلية التي نقوم بتعميمها على المعنيين، والتي تتوج كل عام بالتقرير السنوي للاتحاد والنشرة الإحصائية السنوية، واللذين نضع آخر إصداراتهما إلكترونياً من خلال التطبيق الخاص بالاتحاد العربي للنقل الجوي على هواتفكم وكمبيوتراتكم اللوحية. كما يستمر الاتحاد بعقد منتدياته المختلفة والتي تجمع الأعضاء والشركاء في الصناعة لبحث أحدث السبل وأفضلها للتعامل مع تطورات هذه الصناعة. وأني لا أشكر في هذا المجال الأعضاء جميعا، وخاصة رئيس وأعضاء اللجنة التنفيذية وأعضاء فرق العمل في الاتحاد والمنظمات والاتحادات الإقليمية والدولية، وأشكر أيضا الشركات الشريكة وشركائنا في الصناعة. وأود أن أشكر كل من ساهم بتوفير الدعم لهذه الجمعية العامة، مكررا شكري لسعادة السيد أكبر الباكر وفريق عمله على ما قاموا ويقومون به لجعل هذه الجمعية مميزة كسابقاتها. وشكري الأخير يتوجه لزملائي في الأمانة العامة
على الجهد الذي قاموا به والتفاني في أداء واجباتهم في أوقات لربما كانت من الأصعب في تاريخنا على المستويين العام والخاص، وآمل أن نكون قد وفقنا في خدمتكم التي نعتز بها. والسلام عليكم ورحمة الله.